الوغى ومنطق الله تجد الوغى. الله أكبر لبيك حيدر علي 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 يا مولاي علي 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 يا مولاي. انت ليث المعركة والتجي لك تربكه يا رعد بالواقعة تمحي الكتايب حاصد حشود العرب ود من برز وعاد يوصل لك حجز لو ألف بالود يا حيدر ما يقدرك. مرحب انت مجندله وباب خيبر شايله وكل يهودي يرتعد له من يذكره. يمينك بالحرب تنطي درس يمينك تخطف ارواح الانس يمينك تقلب الدنيا عكس يمينك بيها ردت الشمس.